عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نعمل مع بعضنا مرقة بطاطا تونسية على طريقتي. هنا صبيت الزيت، ما تكثرش برشا زيت، ما تحبش الزيوت. جربوها هذه الطريقة وقولوا لي. حطوا الزيت يسخن شوية. في الأثناء حطيت أنا حطيت الماء قاعد يغلي، وتوا شوفوا صحن معبي بالبصل، خاطر صيف والبصل باهي، معناها هذه حاجة باهية. هذه تجي طعمتها بنينة بنينة بنينة، عاطية على المرمز، عاطية على بطاطا، عاطية فيها برشا نكهات محلاهم. تحط البصل تخليه يتقلى شوية، تلحق له الدجاج تخليه يتقلى مع والثوم، دجاج وثوم وبصل حطوهم مع بعضهم. هذا الكل باش نقليوهم بالكركم. كركم صحي حتى كي يتقلى باهي، يزيد يخرج المنافع نتاعو. حرك، زدت شويه ماء يغلي، نزيد الحمص، حكيت هكاكا 3 مغارف حمص. عملت راس كبير هكا، راس كبير بصل، وعملت راس صغير ثوم والدجاج ومغرفه صغيره كركم، 3 مغارف حمص. هما المقادير متاعنا. خليوك البصل يسيب الماء نتاعو ويذوب، خاطر ماذا بينا يذوب تقعد كانت طعمه، فهمت؟ نقصوا له النار وتخليوه يذوب في عقله، يقعد منه كان الطعم نتاعو. شوفوا لهنا البصل بدا يذوب، باش نعاودو نزيدو شويه ماء. خاطر الماء الاول بدا ينشف. انا عندي طماطم ماهيش مناش غامقه برشا لونها، شوفوها، دونك ما نكثرش منها برشا. مغرفه صغيره تاع قهوه باش نعمل. حتى لو كان طماطم عاديه ما تكثروش، معناها مغرفه كبيره ولا اقل شويه. تو باش نزيد نحل عليها الماء السخون الطماطم هذيك باش ما تقرصليش. تحسها ريحه مرمز تو، اما وكف المرمز ما نحبوش نذوبوه البصل، احنا نحبوه يظهر، وفي هذه نذوبوه ونحطوا مرقه البطاطا، نحطوا البطاطا باش تلقى باش تغطس. كل شويه نزيدوا شويه ماء. ديما ما حاولوا ما تكثروش الماء من الاول، على خاطر يبدا كل شيء كونسونطري، دونك الدجاج ولا اللحم يبدا يخفك الفاح بالكدا، فهمتوا؟ تلقاوه بنين على الاخر الدجاج ولا اللحم كي تاكلوه، سيرتو الدجاج. توا اللحم يفوح روحه بروحه، اما الدجاج ما فيش حتى طعمه. على الاقل كي تحطوا هكا في الصوص هذيا العاقده يخوفوا. كيما تعرفوا انا التابل نحطوا فيه كل شيء، انا باش نحط البزارات هذيك نتاعي كل شيء نحط فيه، لحم دجاج حوت. اما اوكا فما حاجات نكثر فيهم، فما حاجات لا معناها. وهذايا فلفل زينه
حطيت عرفتو نص مغرفه تابل، نص مغرفه قهوه، وهذا فلفل زينه باش نحط مغرفتين صغار قهوه. باش يجيني لونها معتدل مش كل مطمطم برشا. نعمل تحريكه صغيره. هذا الكل للدجاج، فهمتوني؟ هذا الكل باش الدجاج نتاعكم يجي فاوح، هو يسيب القوم تاع الدجاج وياخو القوم تاع الفحات. بعد تقاوه بنين، تاكل طرف الدجاج تلقاه فاوح وبنين، مش بلاستيك ما فيه حتى طعم. مغيرفة ملح صغيرة، ملح ما نحطوش من الاول باش ما يبسليش الحبس والبصل. نرق على روحي بالماء سخون، ما نصبوش على الدجاج، ديما نصبو بعيد. نخليها تغلي توا، وبوقت اللي نحسها هزت غلوة والدجاج هز غلوة وانا نحط البطاطا. مرقتنا بدات تغلي توا، باش نحطو البطاطا نتاعنا. انا نحط طروف هكا خشين، طروف خشين، ونحط شويه جويدين هذوما باش يذوبوا ويعقدوا لي الصوص. حطيت رشه فلفل اكحل ما تصورتش، وهذه قطره الزيت زيتونه. زيت زيتونه ما نحبش الغليان، ما نحبش درجه الحراره العاليه. وتنوريه لكم بعد في صحن التقديم اخر مرحله. هوني حبيت نعمل بيكم جولة في مطبخي المتواضع. حبيت نوريكم لاستيوس متاع السيبور هذوما والمرافع. عملت بيهم كوفي كورنر، بصراحة بسيط سهل بالمكونات بسيطة. عملت يعني ركن مزيان في الكوجينة. حبيت نقولكم انه ما لازمناش نصرفوا برشا باش نعملوا حاجة مزيانة في دويرتنا. انا الحقيقة خذيت زوز طروفلوح نحيتهم من بلاكار مرافع هذوكم رفوف، هزيتهم للنجار قصهم لي وعملت سيبورات حديد حطيتهم وحطيت عليهم اللوحات هذوكم بالطريقة هذه. شوفوهم كيفاش خرجوا مزيانين. وحطيت فيها الحكوك متاعي الكل البلار ونسقتهم باش نحط فيهم برشا حاجات نستحقهم متاع القهوة ومتاع التاي ومتاع الفاكهة واي حاجة نستحقها في الدار معناتها. هوني كملت عملت بكم دورة في الجهة الاخرى. حبيت نقولكم انا بالنسبة لي معناتها ما نعملش ما نخبيش الحاجات، خاطر الحقيقة انا ظهري يوجعني وكل شيء. ما نحبش نقعد كل حاجة نمد ما فيها من بلاكار وكل حاجة نمد فيها من لوطة وكل شيء. ماذا بيا كل شيء على يدي فوق الرخامة نحطه بطريقة مزيانة معناتها ما تقلقش العين وكل شيء. اما اي حاجة نستحقها نلقاها على يدي وسهلة ونجم نستعملها بلمسة مزيانة وكل شيء، ما تكونش راهو شارجي ولا تكون تقلق العين ولا حاجة هكا نتخيل أنا. في الآخر تبقى أذواق وتبقى مسألة شخصية، كل واحد كيفاش يرتاح في داره كل واحد كيفاش يرتاح في المطبخ متاعو، شنية الحاجة اللي ترتحه، شنية الحاجة اللي تصورها براتيك أكثر معناتها. بالنسبة لي أنا ماذا بيا كل شيء على يدي، ما نحب نخبي حتى شيء. كان شي الماعون ولا حاجات ما استعملهمش ديما، وكل واحد يعمل اللي يريحه في داره. هو علاش واحد يقول مملكتي هذيك داري ولا البلاصة اللي أنا نرتاح فيها، على خاطر أنت باش تعمل كل حاجة اللي تريحك، اللي تكون براتيك بالنسبة ليك، واللي تكون أنت عملتها بذوقك وبشخصيتك وباللامبرانت متاعك وبالطبع متاعك. فيديونا لليوم وفات، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وان شاء الله نكون فدتكم ولو فكرة صغيرة وبسيطة. وكان فيديو يعجبكم
وكان المحتوى اللي نقدم فيه نال رضاكم، ما تنسونيش في الاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإن شاء الله كل مرة نحاول نجيب لكم أفكار جدد، مواضيع جديدة، ووصفات جديدة وقديمة. وبسلامة.